السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جمعه مباركة، تكونوا فرحانين باش بنيتو ان شاء الله. كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف صبحتوا؟ مزيان. اليوم نوجد معكم، خليكم معنا نوجد معكم كسكسو. المهم هنا درت البصله مشلضه مع الزيت تتشحر كما تتشوفوا، خليها تشحر مزيان. صافي شحرتها مزيان، لحت عليها الدجاج كما تتشوفوا، وغادي نحركو مزيان مع البصيله. صراحة الكسكسو تيجي زوين زوين ولذيذ بزاف، تبعوا غير الخطوات ويولي الكسكسو يجيكم ساهل. صافي هنا قليتو كما تشوفوا مع البصيله. هنا كنصور بيد وكنخدم بيد، ما لقيتش شكون اللي يشد معايا. صافي وانا نسد عليها البرمة. صافي ملي تشحرات معنا البصله والدجاج كنلوح عليها الحمص، صافي كما تشوفوا كاين اللي كاع ماشي ديال الحمص، كاين اللي تيديروا بلا حمص، كله الصراحة كله طريقته. المهم وريتكم الطريقة ديالي. هنا درت الملحة على حسب الذوق، البزار، سكنجبير، الخرقوم العرق بلدي، شوية ديال الملون. صافي وكنحركو كلشي، ندخلو العطريه مع الدجاج والحمص داكشي هكا تيكون. صافي وغادي نكب عليه الماء سخون. كما تشوفوا صافي انا غنكب عليه الماء سخون. وغادي نلوح عليه الكروم حيت هو تيش الطياب. صافي غادي نزيد الماء عليه باش يطيب. صافي ندير خيزو ها يطيب داكشي بارد. ندير الخضرة دابا كنديرو تنقاص عليه البوطه غطي بالغطايه حتى تيطيب معنا. صافي هنا سديت على البرمة، انا كندير لولدي غداتو حتى هو كما تتشوفوا. صافي هنا لحت الربطه ديال القزبور ولحت الخضرة خيزو واللفت، ما لحتش القرعة، القرعة كنخليوها. حتى تيطيب خيزو وداكشي. صافي هنا الفوره الاولى كبيتها، درت عليها شوية ديال الماء كما تشوفوا. انت غتقول لي هنا راه سخون شي تندير ليه بحال هكا باش صافي. هنا لحت المطيشه والقرعه، وكندير من فوق القرعة شوية ديال البزار. وتندير حتى معلقه ديال السمنة البنات، نسيت ما صورتهاش ليكم، تمسحات ليا في المونتاج. وكندير معلقه ديال مطيشه الحك. صافي هنا كنديروا عليه الماء. صافي تنبقاو نديرو ليه بحال هكا حتى تيبرد شوية، عاد تنديرو بيديا. تيكون البنات سخون بزاف. صافي تنبقى ندير ليه بحال هكا حتى تيبرد. هنا كنصور لكم بلي لحت مطيشه. صافي كنلوحو مطيشه هي الاخرى والقرعه، وتنديرو فوقها البزار، وهكا تيجي ملي كنحطو صراحة كيجي زوين بزاف ولذيذ وبصحه والراحة. الى فيديو جاي ان شاء الله، وبارطاج، وشكرا لكم.